يوم الطفي بوصية حيدر، يأمر بالمعروف وينهى عن فعل المنكر. تقوي له السباع إذ أمره مطاع، تقوي له السباع إذ أمره مطاع. هذا العباس بن علي الفارس الشجاع، هذا العباس بن علي الفارس الشجاع. أنور من بدر يتلألأ بسماء الأيام، يحمي عن دين المختار ويحامي الإسلام. لا يرضى العار ولا الذلة ويصد الظلام، فارسنا في الحرب شجاع وهزبر مقدام. للدين كالشراع يسمو من الدفاع، للدين كالشراع يسمو من الدفاع. هذا العباس بن علي الفارس الشجاع، هذا العباس بن علي الفارس الشجاع. فارس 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 فارس. ويحك يا فتى من تكون، لقد أشعلت في قلبي نارا، قتلت أبنائي السبعة، سوف أذيقك طعم الموت. أزح لثامك يا فتى لنعرف من تكون. يبدو أنني قد قللت من شأنك، كان علي أن أقاتلك لحظة بروزك لي. لقد قتل جميع أبناء السبعة. أي فتى هذا الذي يذكرني بالشجاعة علي بن أبي طالب في الحرب؟ حسنا أيها الفتى، سوف أريك الآن معنى القتال الحقيقي. كيف لفتى صغير لم يتجاوز 14 من عمره أن يملك مثل هذه القوة الكبيرة؟ لماذا ينزل عن حصانه؟ يا لشهامة هذا الفتى، سوف يقاتلني راجلا، ولكنني لن أرحمه أبدا. ريحك يا فتى، أتظن أنك قادر على منازلة راجلا؟ كان حريا بك قتالي وأنت على فرسك، سوف أريك الآن قوتي. يمتلك قوة بدنية عظيمة، من هو يا ترى؟
هيا أيها الغلام، سوف أثكل أمك وأباك بك. الله أكبر، الله أكبر. بني عباس، ارجع يا بني، إن لك يوما غير هذا اليوم. إني أدخرك ليوم نصرة أخيك الحسين في كربلاء. مولد قمر هاشم صاحب العز والحمية، والسماء والأرض نادت هلا بسبع الغاضرية، هلا بعباس أبو الغيرة صاحب الروح الأبية. عنوانة عنوانة متميز، عنوانة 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 متميز، عنوانة اسمه أبو الشيمة الضرغام، همة وعزيمة وإقدام، اسمه أبو الشيمة الضرغام، همة وعزيمة وإقدام. هالليلة ميلادة، عن عباس شكتب والقلم حار على شفي، شرد أقولي وشرد وصفة، عجز شعري وتعب وصفي. لو أن أكتب طول عمري قاصر وهيها توفي، شخصيته شخصيته من يوصف شخصيته، شخصيته شخصيته من يوصف شخصيته، عجزت وصف الأشعار شبل الصمد الكرار، عجزت وصف الأشعار شبل الصمد الكرار. هالليلة ميلادة، مبارك لك هذا المولود يا أبا الحسن. مبارك لك يا أم البنين، إن لابنك هذا شأن عظيم. فديتك يا مولاي يا أمير المؤمنين، وهل اخترت له اسما؟ نعم يا أم البنين، لقد أسميته العباس. نهني